وجوده معانا وعلى المحاضره الشيقه دي. بس انا الشكر الاكبر اللي عايز اشكره بصراحه على تعبه في جروب توكسين قنا. يعني انا مش عارف هو ازاي بيجيب الوقت ده وبيجيب المجهود ده. يعني انا اكون في العياده اشوف كشفين ثلاثه وافتح الموبايل ارد على 7 8 رسائل، اروح البيت انام ساعه واصحى اشوف الاقي ردت على 12 13 رساله. فمش عارف مين بيجيب الوقت ده كله يعني والمجهود ده كله. فربنا يجعله في ميزان حسناتك وبارك الله فيك يا دكتور محمد. بالعكس هو بصراحه خط الدفاع الاول هم الشباب اللي هم بيبقوا موجودين في المستشفيات، هم اللي بيقابلوا الحالات. احنا بس جاست ان احنا كونسلتنت وليدنج زم يعني، لكن بصراحه الشكر ليهم وليكم برضه حضراتكم كاستشاريين وككونسلتنت يعني تحت مظلتكم يعني. فالشكر يا باشا وشكرا تاني على الدعوه كده. Next speaker دكتورة نسمة عبد السلام. She will speak about management of chronic cough in children. اتفضل. هنتكلم النهارده عن البيدياتريك كاف مانجمنت اوف كرونيك كاف ان تشيلدرن. كده ان شاء الله الاوتلاينز بتاعتنا introduction character of cough causes of cough approach للكرونيك كاف والتريتمنت when to refer to a specialist take home message. طب انا بحس صوتي عالي. هنقول الكاف يعني ايه كاف؟ كاف يعني ريفلكس ذات هيلبس كلير ذا اير واي. الكاف بيبقى اكسبلوسيف اكسبيراتوري. الاكسبلوسيف اكسبيراتوري ده هيعمل لي كلير ذا اير واي اوف سكريشن يعني بروتكتيف ميكانيزم. ذا موست كومن كومبلين ان بيدياتريك براكتس كان بي مانيفستنج سيمبتوم اوف اندرلاينج ريسبيراتوري باثولوجي. احنا بنقول ان كاف ريفلكس. يعني ايه كاف ريفلكس؟ هنرجع لكلام الفسيولوجي بتاع زمان. الكاف ريسبتور موجوده في الابيثيليوم بتاع البوستيريور بتاع التراكيه واللارynx، والريسبتور دي بتبقى ليس اباندنت في الديستال اير واي beyond the respiratory وابسنت beyond the respiratory bronchioles. الريسبتور بتبقى sensitive لبوث ميكانيكال وكيميكال ستيمولاي. انا عندي في افرنت وافرنت باثواي. شوف كلام يعني ادي عندي الكاف ريفلكس. انا عندي دلوقتي الكاف سنتر في المضله. مينلي عندي الريسبتورز موجوده من فوق من الاير لارynx تراكيه برونكاي اسوفيجاس، وده الافرنت باثواي عن طريق الفيجاس. هيبقى هنروح للافرنت باثواي سباينال وفرينك وفيجاس نيرف. يعني احنا مش هنحكي كتير في الميكانيزم بتاعت الكاف. كلام فيسيولوجي اكتر ان انا يعني الناس كلها عارفاه. نيجاتيف بريشر هيحصل بعد كده الاير راش انتو ذا لونج، بعدين هيحصل البريشر هيزيد وزن ذا لونج، والفوكال كورد هيحصل ريلاكس والجلوتس اوبن. انا لما باجي اقول البيشنت ده جاي بكف ببدا عايزه اعرف التايب بتاع الكف ده اكيوت ولا كرونيك بناء على الهيستوري. طبعا بسال ده اقل من 4 ويكس بنقول اكيوت، مور ذان 4 ويكس بنقول كرونيك. وهبدا اسال على 4 اسئله. اول حاجه هحط 4 اسئله. اول حاجه بسال الكف دي بحاول اعرف من البيشنت الكف دي دراي ولا برودكتيف، بتبقى بريف ولا سبازموتيك. وطبعا السبازموتيك الباروكسيزمال بتبقى عندي سيريس مثلا اكتر من 5 كاف اوكير ديورنج 1 اكسبيريشن. ودي طبعا كل حاجه هتبقى كاركترستيك للديزيز بيرتاسس او فورن بادي او سيفير تراكيايتس. في سبيشال ساوند. الساوند ده طبعا بيبقى كاركترستيك مع الكاف. طبعا يعني النواب كلها اول ما بيدخل لي الووبنج كاف في على طول في الاستقبال بيبقى معروف. هنسمع ان شاء الله فيديو ليه وحاجات الالرجيك وفي ميزرابل كاف مع الفيرال. السؤال الرابع اللي مهم انتوا لا مش سامع. بريف يعني حاجه اسبازموتك احنا بنقول ان هي اكتر من 5 مرات. يعني شغال يكح جاي لك بيكح كتير اسبازموتك باراكزيزمال بيكح كتير. بريف يعني قال لك كح مره واحده بس، كحه حصلت حاجه مره. بريف يعني حاجه بسيطه.
السؤال الرابع اهم حاجه اعرف التايمنج اوف كاف لان ده بيساعد في الدايجنوزس. نوكتورنال طبعا كومن مع الازمه، في الميد سليب او ايرلي مورنينج، حالات الساينوسايتس ويز اكسرسايز طبعا مشهور عندنا ومعروف الاكسرسايز انديوزد ازمه. احنا هنرجع تاني ونقول يعني ايه اكيوت يعني ايه كرونيك. اكيوت قلنا less than 4 weeks، كرونيك كف اللي هي بتبقى unremittent كف more than 4 weeks. ودلوقتي الثوراسيك البريتش ثوراسيك سوسايتي جايد لاين قالوا ان هي ممكن تبقى more than 8 weeks، وحطوا حاجه كده في النص بيسموها prolonged subacute كف بتبقى بين ال 3 وال 8 weeks. طبعا انا في اي حاله لازم اعمل اكسكلوجن للفورين بادي انهاليشن، والفورين بادي ليه حاجات كده كاركترستيك. سادن اونست بيبقى معاه شوكينج، دايما الايج كومن من 6 مانثs ل 4 years، وبيبقى بسمع بقى بالاوسكالتيشن بلاقي ديكريز الاير انتري ونو ريسبونس تو برونكو دايليتور، ودي من حالات طبعا الامرجنسي الفورين بادي. الاكيوت زي ما قلنا احنا في حاجات بتبقى يعني بيقسموها اكيوت ترانزيت اكيوت برولونجد، مش هنتكلم. والموست كومن كوز هنبص في حالات الاكيوت الكومن كولد. الموست امبورتانت كوزز طبعا قلنا الكومن كولد والاكيوت برونكايتس والبرونكيال اسما. غالبا مش طيب هنبدا نتكلم عن الكرونيك كف. زي ما قلنا يعني ايه كرونيك كف؟ كرونيك كف يعني more than 4 weeks بتبقى unremittent كف. ونبدا نفكر في الكوزز بتاعتها. سسبكتد امتى؟ اشوف اول حاجه مع الهيستوري بشوف السيمبتوم اللي جاي بيها البيشنت، برولونجد فيفر، بور اكتيفيتي، ويت لوس، كرونيك بيريولانس، بيوتم. الساينس طبعا في الحالات الكلابنج، في ريسبيراتوري ديستريس، في بيرزيستنت ويزنج، عشان ابدا افكر في الكوزز. ودي كوزز يعني بنحاول نفكر عشان في حاجات بيبقى مع الجيرد، مع التراكيوماليشيا، برونكوبالمونري ديسبليزيا. والموست كومن كوزز برضو معانا البرونكيال ازمه، الرجيك راينايتس، كرونيك ساينوتايتس، تي بي، برونكيكزس. في حالات بقى الحاجات الويت بالكف مع البروتراكتد برونكايتس، ودي يعني احنا كاطفال مش بنشوفها كتير، دايما بتبقى بتروح لبالمونولوجيست. يعني هنحاول نقول الموست كومن كوزز اللي احنا بنشوفها كتير معانا كاطفال: ازمه، جيرد، بوست نيزل دريب، حالات الالرجي والساينوسايتس. طبعا لازم احط في دماغي يعني ايه سايكوجينيك كاف. السايكوجينيك كاف ليها كلاسيك برزنتيشن، بتبقى باركينج ريبيتيتد كاف، بيبقى نوز بيوتم، بيبقى تيبيكالي بتبقى مع الطفل اول ما بينام بيقول ان هي بتختفي، ودي بتبقى حاجه كاركترستيك ليها. احنا هنسمع ان شاء الله فيديو ليهم. الهابت يبقى بنقول ان هي بتبقى نو اذر سيمبتوم و disappear مع sleep. كرونيك كاف احنا دلوقتي عرفنا الكرونيك كاف كديفينيشن. هنبدا نعمل ابروتش للدايجنوزس للكرونيك كاف. اول حاجه اول ستيب 1 هيستوري، ثم هيستوري ثم هيستوري. انا بحط كي اليمنت عندي في الهيستوري، لازم ابدا اخد هيستوري من البيشنت، اعرف الديوريشن، التايمنج، السيفيريتي، معها اسوشيتد سيمبتومز، في اي اكسبوشر هيستوري لسموك اكسبوشر، ودايما اسال على الباست ميديكال هيستوري لو هي ازمه او معاها فريكوينت ريسبيراتوري انفكشن. وطبعا الريد فلاجز اللي ابدا يعني احط الحاله مش حاله كف واتعامل معاها كده براحه، لا، في ويت لوس، بيرزيستنت فيفر، هيموبتسيس، في هيستوري اوف فورين بادي اسبيريشن. دي ستيب 1. ستيب 2 هبدا طبعا فيزيكال اكزامينيشن جنرال، ببص على لو في ديستريس، لو في اي ابر اير واي اوبستراكشن او ويزنج، اكزامين الشيست ابنورماليتيز عشان افكر بقى في الاذر كوزز زي السيستيك فايبروزس. وطبعا ببص على كانيزال اكزامينيشن والشيست والهارت، لازم برضو اعمل اكسكلوجن لو في اي كاردياك كوز.
ستيب 3 الدايجنوستيك تيستنج. في انيشال انفستيجيشن عندي طبعا الشيست اكس راي، ده حاجه روتين لازم اعمل رول اوت للاذر كوزز، سي بي سي سبيوتام كلتشر. السبيسيفيك يعني في الحالات الكرونيك بقى، وهنبدا نعمل بالمونري فانكشن تيست، ممكن نعمل بي سي ار، سواب، حاجات السيرم اي جي اي، وال 24 اور مونيتورنج او اندوسكوبي لو يعني وصلنا للاخر. انا حطيت اول ابروتش ان انا ابدا افكر ازاي دايجنوزس، احاول اوصل لكوز، عايزه اعمل ستيب وايز للمانجمنت. اول حاجه سيمبوماتيك تريتمنت، هو هايدريشن وانكورج الفلويد انتيك، الهاني فور تشيلدرن اكتر من 1 year. عالج الاندرلاين كوز زي حالات الازمه، طبعا يعني اساتذتنا اتكلموا فيها كتير، هيلد كورتيكوسترويد او برونكو دايليتور، لو عندي الرجيك راينايتس، لو جرد هتعامل معاه، لو انفكشن. هو يعني هنحاول نعمل هنت على الحاجات يعني في حالات البرودكتيف كاف ان الايفي ليف اكستراكت دلوقتي اخذت اف دي ابروفال في التريتمنت في حالات البرودكتيف كاف، وما فيش ادفيرس رياكشن في التشيلدرن من 2 ل 12 years. تمام نفس كده. لان اسيتايل سيستاتين برضو بيبقى ليه رول في approved by Food and Drug Administration. الحاجات الناتشورال زي السايم اللي هو الزعتر، من الحاجات اللي بتبقى اكسبكتورانت وهيلب البادي لوسن ستين ميوكس، وبتبقى as works as spasmolytic. البريميولا روت اكستراكت، هي الحاجات دي احنا بدأنا يعني طبعا في انواع كتيره من الادويه بدأ يحطوا الحاجات دي في الكومبوننت بتاعتها. دي برضو حاجه ظاهره السائله اللي بتبقى مستخرجه من الزعتر، برضو ليها رول دلوقتي الكوميتون هيربال ميديسن ابروفال ان هي يوزد في الكف. هنوصل لنفس معلومه ان احنا بنستخدم الحاجات دي كاكسبكتورانت للكف بتوين من 4 and 12 years، وخدت ابروفال. الجنجر ممكن بنستخدم حاجات يعني زي الخل والحاجات الهوت. احنا دايما يعني بنقول للطفل يشرب السوائل السخنه. طبعا انا الجرد من الحالات الكومن، فانا لازم اعمل دايتري تشينج لحالات الاسيد ريفلكس، افويد الحاجات اللي بتزود الريفلكس زي الشوكليت والحاجات الفاتي فود والسيترس. طبعا انا في المانجمنت لازم احط كده حاجات بوينت. الاف دي اي بيقول doesn't recommend اي طفل بيكح بيروح الصيدليه بيقول للصيدلي انا بكح فبيديله اي حاجه. طبعا احنا عايزين يعني نغير المفهوم ده الاقل من 2 years، لان ممكن يبقى في حاجه سيريس ولايف ثريتنينج سايد افكت، ونو بريسكريبشن للكف والكولد برودكت ممكن يبقى كان بي هارمفول. وفي حاجات not used under 4 years. في النهاية التريتمنت للكف لازم أعمل مانجمنت للأندرلاين كوز. كف ميديسن زي ما كل حضراتكم عارفين، الكف سبريسنت، اكسبكتورانت، ميوكوليتيك. يعني دي الاكزامبل حاجات كتيرة عندنا زي الديكسترو ميثورفان. الاكسبكتورانت بتزود طبعا السكريشن بتاعه الريسبيراتوري تراكت، فعشان كده دلوقتي يعني الحاجات الابديت بتقول ان المينيمال فاليو، يعني انا واحده من الناس من زمان ما بحبش حاجات الميوكوليتيك قوي. الميوكوليتيك برضو بتساعد ان هي بتقلل البرونكيال سكريشن. طيب احنا هنوقف مونيتورفير وثواني فيديو. انا عارفه الناس كلها نامت، بس احنا هنحاول كده نسمع فيديو سريع علشان احنا من الصبح شغالين نقول التايبز بتاعه الكف، بنحاول نسمع الصوت.
فيجم يعني برودكتيف كف يا جماعه، يعني اللي مش فاهم معنى الكلمه. الووبنج طبعا نواب الشباب الصغير. دي من الحاجات الكاركترستيك، يعني ما تبقاش حاله مزد، تبقى ووبنج كف. يا جماعه ركزوا معايا كله نام. تمام خلاص انا عايزه ارجع البرزنتيشن. تمام. اتمنى ان احنا نكون يعني حاولنا نستفيد من الفيديو، عرفنا بعض الاصوات. احنا في النهايه كحينا كل واحد وانتوا رفيق. احنا في دايما انا بعد ما بدات احط الابروتش بتاعي لازم احط كده when to refer to a specialist. كل سبيشاليست يحترم طبعا. consider referral لو انا عندي الكاف persist despite appropriate treatment. لو انا عندي non respiratory causes بدات في heart failure شك suspect foreign body aspiration. لو طبعا احنا قلنا الريد فلاج unexplained weight loss والهيموبتيسيس والpersistent fever. لو عندي failure to strive او normal finding او imaging or test. التيك هوم مسج يعني ايه كرونيك كاف؟ يعني لازم نبقى عارفين الديوريشن. children في الكرونيك كاف بتبقى multi factorial و requires a thorough evaluation. early diagnosis and management of underlying causes improve the outcomes. History and physical examination are critical in guiding the diagnosis. with symptomatic with disease specific treatment should be towarded the underlying cause. دي الريفرنس بتاعتنا. ثانك يو.